Alhamdulillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل سبحان الله الحمد لله الله أكبر الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل سبحان الله الحمد لله الله أكبر الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد